بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. حبيباتي أخواتي في الله، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم جبت لكم وصفة تاع الملوخية، يعني ملوخية جبناها من تونس ودرتها بسكرية. شوفوا لهنا البنات، جبنا حاجة كيما نقولوا نطيبوا فيها، كاين اللي يحب يطيب في la cocotte وكاين اللي يحب يطيب كيما نقولوا في قدرة عادي. l'essentiel جبنا هنا ال morceau تاع اللحم، حطيناه يتقلى في الزيت، قاعدين نقلبوا فيه حتى نسمى كيما نقول حتى ياخذ لون. جبنا لهنا البنات حوالي راس ثوم كبيرة، راس ثوم، تحب الثوم بزاف الملوخية. درت لها الملح. شوفوا لهنا بعد ما خذت حميره زدت له راس بصله صغيرة وزدت له راس الثوم هذاك اللي وريته لكم. المهم خليتهم هنا يتقلاو بال bien، يتقلاو bien، يعني نقعد نقلب فيهم بشوي بشوي حتى كيما نقولوا حنايا يدخلهم شوية طياب، شوية ماشي بزاف، bien sûr مش عاد تطيب بالخف. كيما قلت لكم البنات، دوكا نزيدو نضيفو الثوم هذاك اللي وريته لكم دركا. شوفوا نضيفو الثوم ونضيفو طوماطيش ونقعدو نقليوهم. شوف نخلطو كامل المكونات هذو، نقعدو نقليو في هذاك ال morceau تاع اللحم والبصل والثوم. خليوها تتقلى بال bien. البنات السر نتاع الماكلة تاعنا ديما في التقليه، كي نعودو نقليو الماكلة تاعنا bien تجيبنا الماكلة تاعنا بنينه. هنا شوفوا البنات درت طوماطيش concentrée، البنات مغرف كبيرة، اي مش صغيرة المغرف، على هكاك حبيتكم تشوفوا. نقليو هذو المكونات ومن بعد نضيفو طوماطيش تاع الحب ثاني، كنا سما كيما نقولوا حنا سكرفجناها، ولا اللي عندها روبو ترحيها في الروبو وين ما جاتها سهلة. نقعدو نقليو فيها مليح، à chaque fois نضيفو مكون ونقليو البنات، à chaque fois نضيفو حاجة ونقليو. شوفوا لهنا درت راس الحانوت، وبعد ندير فلفل حماري يعني عكري، تحبي حار وتحبي حلو كما حبيتي. الملح بطبيعة الحال باش ما ننساوهش. شوفوا لهنا ضفنا طماطيش تاع الحب كما قلت لكم. نضيفوا بالحاجة ونقليو، حطوها تتقلى. شوفوا لهنا البنات كانت عندي quantité تاع الملوخية، درت لها الزيت حتى نغمرتها عاد سائله كما هك. شوفوا البنات هنا نتوما احرار، تحبوا ديروها هنا في البداية، تحبوا تمرقوا ومن بعد تضيفوها، انتم احرار. انا حبيت نضيفها لهنا في البداية تتقلى مع المكونات اللي درتهم. شوفوا قليتها بالعقل، نخليهم يتقلاو شوية، وضفت لها فلفل اخضر حار، يعني اللي يحب ياكل الحار البنات اختياري، اللي يحب يدير الحار ياكل. لهنايا بديت نمرق فيها البنات شوية تاع الماء السخون، ومن بعد ضفت لها، تحب الماء بزاف البنات. شوفوا عمرتها، شوفوا عمرتها دوك نوريكم من وين. شفتوا لحد ماشى، شوفوا لحد اليدين، وزدت يبان لي بعدها، لا ما زدتش، استغفر الله يا ربي، هذاك هو، خليتها حتى اليدين. شوفوا لهنا البنات نقعدوا à chaque fois نحركوا فيها بشوية، puisque على ماه راهي تفيض، راهي حتى تتحل bien في الماء هذاك باش تحبس الفيضان نتاعها. دوكا نقعدوا à chaque fois نحركوا فيها، مرة على مرة نحركوا فيها، مرة على مرة نحركوا فيها، ومن بعد نخليوها البنات، نغطيو عليها ونخليوها تطيب على مهلها. شوفوا لهنا البنات، شوفوا هنايا في هذه المرحلة هنا بدات كما نقولوا حنا تنحل معايا، يسمى. شوفوا لهنا كي عاد تغلي هنا، ثم دوكا البنات نغلق عليها ونخليها تطيب على راحتها. شوفوا. شوفوا لهنا البنات بعد 2 سوايع ونص، شوفوا كيفاش ثم خثارت معايا. شوف، l'essentiel البنات تاخذ معايا 2 سوايع ونص. هذه هي الملوخية تاعنا. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، ان شاء الله تكونوا استفدتم من الفيديو، والسلام عليكم.